شاري الموبايل ده؟ هبسطك فيه سعر محترم. مش عايز موبايل. تشتري ده ب 300 جنيه. تشتري؟ والله حلو. والله حلو. تاخد التليفون ده؟ والله سعره جميل قوي. هكلمك في السعر والله. يا باشا. لو سمحت بس، كنت عايز ابيع التليفون ده. معلش مضطر ابيع، محتاج فلوس عشان ابقى عيان. تشتري؟ ايوه شغال والله. والله شغال بتاع ابويا. كنت عايز ابيع الموبايل دوت، محتاج فلوس. ليه واخد البيع؟ لا اصل هو قال لي ابعهوله عشان اجيب له الدواء. ماشي روح انت موبايلات. قال لك عايز ايه؟ ما انا لفيت على كله وما لقيتش. انا ما اعرفش والله. بتاع ابويا عشان انا مضطر ابيع بس عشان هو عيان. لا والله مش لازمني. هظبطك في السعر، خد بس. لا مش لازمني والله. شاري التليفون ده؟ شكرا. تعالى بس والله اديك السعر. حلو. قول يا باشا. هكلمك في السعر والله.